guys، مرحبا، 안녕하세요 سيري. اليوم الفيديو راح يكون، اليوم حيجوا عندي صحباتي، حنفطر مع بعض فطور في رمضان. اليوم اظن 22 يوم من رمضان، ايش زي هيك صح؟ 23، 23 يوم من رمضان. فاليوم حيجوا صحباتي، حنفطر مع بعض فطور، فحعمل لهم اكل كوري اليوم عشان حيجوا صحباتي آية وشهد، اسمهم آية وشهد. آية أول مرة تجرب أكل كوري، فحبيت أعمل لها أكل كوري عشان تجرب يعني تجربة جديدة. وشهد جربت قبل هيك وبتحب أكل كوري وهيك أشياء عن كوريا وبتحب كتير، فحعمل لهم أكل كوري، تجربة جديدة إلهم وهيك. وهي إجت شهد، شهد وآية. هاي شهد وهي آية صحباتي. اليوم حتجربوا أكل كوري. كوري متحمسة، بس حاسة إشي جديد وغريب يعني. خلينا إن شاء الله يعجبك. فالمهم خلينا نبدأ الفيديو. وقبل ما نبلش الفيديو ما تنسوا like و share subscribe. احكي. وبس خلينا نبلش بالفيديو. وهي ماما قاعدة بتعمل بالأكل، هاي الكيمباب، وفي كمان هاي ذرة بالجبنة وهيك سلطة، يعني ذرة بالجبنة. وهي الكيمباب fried بسموها، يعني تقريبا كله أكل كوري ماما عملت. وهي أول طبقة للكيمباب جهزت، وضايل لسه ماما تقص هدول. اليوم استلمنا ايش اسمه كاميرا سوسو. ايوه هي شهد. hi، نفتح قناة وهي سوسو معكم. سوسو حضرنا الاكل. ملاحظين انه انت وياها كانوا matching كثير. صح؟ حتى المرة اللي فاتت برضه، المرة اللي فاتت. وهاي دجاج مقرمش، اخر اشي، اخر اكلة ماما بتعمل فيهم. يا جوعت انا، عن جد جوعت. لا تقريبا خلص، لا هيك خلصنا، بس حارق هذا صح؟ حارق، بس آية كله منك. حكيت لك، بحكي حكيت لك عادي يكون حرق شوية. شهد بتموت على حراق، وآية قالت لها مش كثير يعني، بس هذا يعني حطيت هيك يعني مش اسمه. هاي هيك خلص الأكل كله. هذا دجاج مقرمش، دجاج حار. هذا كيمباب، هاي كيمباب، استني اتذكر، كيمباب fried. كيمباب fried، fried كيمباب. وهاي سلطة بالمايونيز ومعكرونة، وهاي ذرة بالمايونيز فيها جبنة. تمام. وهاي التمر، وهيك السفرة اليوم. هو حظ ولا شيء؟ خلص يلا صبي كمان، صبي كمان نشرب. ياي ما احلاكم. wow thank you اجينا. ياي هي يلا بدنا ناكل. المهم اجوا عندي صحباتي وبدنا بدهم يذوقوا اكل كوري. بس اول شيء نبلش بالشوربة. طبعا بدي اشوف ردة فعلكم على الاكل. آية بدي اشوف ردة فعلكم. هذا بس آية لا انا مش نقدر نمسك هذا. متعودة على شو اسمه انا؟ لا عن شو بمسك بس الخشب. الخشب عن جد؟ مش حديد. مو كيف تعطيكي خشب؟ قلت لها لا خلص هي. لا متعودة على الخشب عن جد؟ اسمعي قلت لك سوسو لما اجت عنا وضاقت اول مرة. ماشي. زاكي. زاكي. زاكي بس مش حارق كثير. لا بالعكس ماما ما عشان آية. لا يلا اسكت انت. والله آية حكت لي ما تعمليش حارق. في ممكن ما تحبوش على فكرة. هاي لحمة مش حتحبها آية كثير، ما تاكليش هاي، خذي دجاج. آية بتحبش اللحمة. ايش هاي دجاج؟ هاي دجاج، خذي هاي. خلص. عادي انا بدخل. حاسة اشي غريب. ممكن ما يعجبك. مش بس عادي يعني، زي باكل خضار. fried نفسها بس قليناها يعني. نفس الاشي. حطي حطي. أنا تبغى صغير ولا ايش؟ تبغى صغير. حاسة طعمه غريب. مرة واحدة. خلص خلص اعملي زي ما بدك، زي ما بدك. بتعرفي رمضان باكلش كثير، بشبع على طول. وانا اسكب الصوص. ما باكلش بالصوص. ايش اكثر واحد حبيتيه؟ fried؟ كثير تغير طعمه مع الصوص، كثير اصفر. الله يسلم ايديك يا خالته، الاكل كثير زاكي. على الفاضي مش هتحط هذا المقطع. تجربة. انا بس بتحب ورق عنب. بحبه انا بس لا لا هي اكثر اكله بتحبها. بحس سوسو بتحب كل شيء. انا بحب كل شيء عن جد يعني، فيش شيء ما عندهاش شيء بتحبوش. في وحده بعرفه. مش عارفه كله بيكرهوا اصلا. مش عارفه. حلويات؟ لا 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 لا، كبده. بحبهاش انا. كبده صرت اميز. صاحبتي كورية اللي 3 سنين بعرفها ما بعرف شيء. عن جد؟ انا عارفه كل شيء. عيب عليكي. بس انا عارفه كل شيء. شهد كثير بتعرف. عارفه كثير. وهلا خلصنا. لا خلينا بقدم، خلينا خلص بزبط شو. 안녕하세요 شهد. خلصنا احنا ناكل اكل وخلصنا فطرنا. هلا احكوا لنا كيف كانت تجربتكم على الاكل الكوري. تجربتكم. هاي شهد. الاكل كان زاكي زاكي، انا مجرباه يعني قبل هيك فما كانش اشي غريب علي، كان عاجبني. وآية، وهي آية. استني الف الكاميرا عليك. كان اكل زاكي وجديد وكان غريب، بس سلم ايدين خالته وسوسو، وهم كانوا عاملينه بطريقة بتجنن وعجبني مع الصوص. يعني الكيمباب كان مع الصوص كتير زاكي، بدون صوص مش زاكي. إيه لا زاكي يعني مش زاكي. يا الله متل سلم، شو شكله ما عجبني. ايش بدنا نعمل؟ مش عارفه. صورنا، قعدنا، مش عارفه ايش نعمل. احكي لنا نكتة. مرة واحد الا واحد الله واحد. يا الله. على فكرة بطل يضحك، يعني بضحكش. عن جد ليش بتضحكي؟ لا ما ضحكتش انا، ضحكت. نشوف ايش هذا. تنتين؟ لانه قطع. قطع. بتكون بتختلف الاشكال. يا ما احلى. هي هيك شكله. يا كثير حلو. لا كثير شكله حلو. اختياري انا. اختيارك انت. وين انت؟ وين اتفقنا؟ ايش اتفقنا؟ هي مالها هيدي؟ كيف بتكذبي قدامها؟ بس كيف؟ وفي كمان box ثاني كثير حلو هاي عن جد. ما شفتش منظر. اعتقد هذاك صغير. كان اكلناها. لا شبعان. هذا نوتيلا. لا نوتيلا. يلا هاي ثاني box، box بيحكوا مش عارفه. المهم كرتونة، كرتونة مش box. من وين؟ صار اسمه أدهم. المهم كثير كثير شكرا يا شو love you. معها. كورونا. عن جد كثير باين عليها زكي. عاد لما تروحوا باكل. لما تروحوا. Sorry. متأكدة؟ يلا. انت في؟ نعملها شعرها، هذا نغير لها look شعرها. ليش هذا؟ هذه لبشرة هيك بعد ما تحمم بتعمل ريحة، بيعمل ريحة. نعملها شعرك. احط لها شعر، شعر شاد. دائما جرب، خلينا نغير. جرب لها الشعر، استني نجرب الشعر. نشوف الشعر. يلا هات الشعر. استني اوعيكي كحلي. يلا اشيل لك بندانة. زيت على المدرسة. اشيل لك بندانة. يلا يلا شوفي كيف. يلا. شهد بدها تتحجب بس ب11 ان شاء الله، فبدنا نجرب لها الشالة. يلا حطي البندانة لحالك. يلا حطي البندانة. بدك تحطي هيك، خليها. انا عم هيك. ايش هذا كثير طالع. استني. مش هيك. ايش هذا؟ انا ما عنديش اللي زي هيك. عن جد هيك بتلبسي؟ مش هذا الشكل. عيني. طلعي طلعيها. خلص الشعر، هاي الشعر خليها يعني هيك تطويها شوي. كيف تطويها؟ انت ما بحبش البنت لا طوي، لازم طوي، لازم طوي. تطويها هيك. يا يا ايش يا ايش اللي يا؟ يلا كثير قدام. وين؟ استني بس مش شايفة، انا مش شايفة. طيب تمام يلا انت هيك اعملي. الله شعري من ورا. لا شعر هي من ورا سيبيه خلص. ايش نعمل؟ وانا كيف تطير خلص مش حبين يعني. والله ما احلاكي والله حلو الشكل، ماشي حال. حلو النظام ما قوي ظابط. انت لون ايش بدك؟ ابيض وسهل. ابيض بدك؟ يلا حبيت اجرب شالة، شالة للبنات. كويس شكلها؟ ياي oh my God كثير حلو. حاسه شوفي اول شهد، شهد زي ما هي ما تغيرتش. نفس الشيء. كثير تغيرت حاسه. ياي انا صار لي سنة بالضبط تقريبا تحجبت. صح سنة صار، اول رمضان السنة اللي فاتت تحجبت شهر 5 يعني، تقريبا صار سنة. شهد بس بتصور بتصور حالها. اشوف شكلها. يا شوف كيف صرت احلى. بتعرفوا عن جد كثير حلو. كثير حلوة. كيف شكله؟ فخم كان. بس هذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله عجبكم الفيديو، وما تنسوا ال like وال share وال subscribe وال comment. Comment. Okay يلا bye. رح نشلح هنا الفيديو عند مكان ما في اضاءة. خلاص مش مشكلة يعني. Okay يلا bye.